علاج جز الاسنان، اول حاجه هنخفف التوتر، دي اهم حاجه. تاني حاجه هنزور طبيب الاسنان هيعمل لنا واقي ليلي او النايت جارد، ده هو مسماه كده بس احنا ممكن نلبسه عادي الصبح مفيش مشكله، اللي بيبقى شفاف. طبعا ده بيبقى وقايه علشان خاطر السنان ما تجزش على بعضها، وده ممكن تلبسه اثناء القياده او اثناء النوم او اثناء العمل او اثناء لعب الرياضه لو انت بتجز في الاوقات دي. اتمنى ان تكون نصيحه النهارده عجبتكم، دي نصيحه جديده من نصائح ذا دنتست ادفايس. ما تنسوش تحطوا لنا اسئلتكم وكومنتاتكم، وكان معاكم الدكتور احمد كمال.